La troisième partie, limite en l'infini, c'est-à-dire la limite quand x tend vers l'infini. L'infini فيها plus ou فيها moins l'infini. غادي نبداو par exemple بالبلوس l'infini de f de x. شنو يمكن ليا نلقى comme réponse؟ اما نلقى un nombre a, un nombre réel a appartient à l'ensemble R, ولا غادي نلقى l'infini plus ou moins l'infini. ملي كتكون la limite quand x tend vers plus l'infini de f de x, la réponse اما تكون un nombre ou bien l'infini. غادي نشوفو هنا دي représentations graphiques فوقاش كتكون عندي ال A وفوقاش كتكون عندي l'infini. La représentation graphique de la fonction f اللي نسميها c de f. ولاحظ معايا la limite quand x tend vers plus l'infini de f de x. شنو غتكون la réponse؟ لاحظ معايا شحال ما خدات x des nombres plus en plus grands، يعني شحال ما زادت كبرات. لاحظ معايا باللي دائما ليماج ديالها هي كذلك كتزيد تكبر. يعني ملي تشوف شي شكل بحال هكا غادي تعرف que la limite quand x tend vers plus l'infini de f de x égale à plus l'infini. يعني شحال ما كبرت في plus l'infini حتى ليماج كتزيد تكبر. يعني ملي كنمشي للانفيني كتلقى ليماج حتى هي شي حاجه كبيره سيتادير بلوس لانفيني. واش متفقين؟ لاحظ معايا راه خديت شي شكل بهاد الطريقه هذه هكذا، سيتادير لا ليميت quand x tend vers plus l'infini de f de x. لا خديت هاد لو نومبر هذا لي ليماج ديالو لي هادي، هذا ليماج ديالو هي هادي. دابا انا غادي وكنكبر في الاكس، صافي كناخذ دي نومبر بلوز اون بلو غون، غادي لبلوس لانفيني باش نعرف كيفاش كتكون ليماج. واش متفقين؟ لاحظ معايا هنا كذلك شنو كتلاحظوا، يعني فين غادي لموال لانفيني، سيتادير لا ليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني دو اف دو اكس. في هاد الحاله هادي يعني ملي تشوف عندك هاد لا ريبريزونطاسيون غرافيك غادي تكتب سي موال لانفيني، يعني باش تفهم مزيان. غادي ناخدو هكذا. هنا كذلك لاحظ باللي الاكس غاديه لموال لانفيني، سيتادير لا ليميت كون اكس طون فيغ موال لانفيني دو اف دو اكس. شنو كنلاحظوا ملي خديت مثلا هاد لو نومبر لي بار اكزومبل هو موان 1 تكون ليماج ديالو هي هادي، موان 2 هي هادي، وحنا غاديين. شنو كتلاحظ باللي يعني لا ليميت كون اكس طون فيغ موال لانفيني دو اف دو اكس تكون هي بلوس لانفيني. يعني شحال ما خديت دي نومبر بلوز اون بلو بوتي كنلاحظوا باللي ليماج كتزيد تكبر. شغل واضحه؟ مي بقات لينا الحاله الاخيره لا ليميت كون اكس طون فيغ موال لانفيني دو اف دو اكس. لاحظ معايا حنايا ملي كناخدو مثلا هاد لو نومبر ليماج ديالو اللي هي هادي، هذا كذلك ليماج ديالو هي هادي. شنو كتلاحظ باللي لي زيماج كيزيدو يصغروا، شحال ما صغرت في الاكس غاديه لموال لانفيني، كنلاحظوا باللي حتى ليماج غاديه لموال لانفيني. دابا غادي نشوفوا امتى تعطينا ان نومبر. بار اكزومبل غادي ناخدو هنا 2 هكذا، وعندنا سي دو اف بحال هكا غادي، صافي. هنا لاحظ معايا باللي ليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني دو اف دو اكس شنو غتعطينا؟ هنا تلاحظ معايا شحال ما خديتي دي نومبر بلوز اون بلو غران شنو كتلاحظ باللي كيقربوا من 2، عمرك ما تفوت 2. دائما في هذه الحاله هذه ليماج غادي تكون اللي هي 2، يعني لا ليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني دو اف دو اكس سي 2. متفقين؟ يعني ما كتفوتش هاد لا زون هادي. يلا شوف معايا جينيرالمون ملي تلقى لا ليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني 1 sur x c'est 0. علاش؟ لا خدينا 1 sur 2 يعني هاد الاكس كل مرة تاخد قيمة، مثلا x لا خدات اللي هي 2 اللي هي 0.5، لا خديت 1 sur 10 يعني الاكس زاد كبرت شوية اللي هي 0.1، لا خديت 1 sur 100 0.01، لا خديت 1 sur 10 على بويسونس 6 يعني ندير 0.0001، غادي يكونوا عندي 6 زيرو. متفقين؟ يعني شحال ما خديت شي نومبر كبير بزاف
يعني لا خديت هاد الاكس اللي هي بلس لانفيني شي حاجه كبيره بزاف انك تلقى 0.0000 يعني تقريبا اللي هي زيرو، اللي كنكتبوا زيرو وراهي تقريبا زيرو، راه ماشي زيرو اكزاكتومون مي بهاد لابروش اللي كنديرو كنسميوها زيرو. واش متفقين؟ ولا تكون اللي هي زيرو بلس طبعا، لي 1 sur plus l'infini c'est 0 plus la limite quand x tend vers moins l'infini 1 sur x شحال تكون في نظركم؟ دابا هنايا ملي كتلاحظوا كنبقى نقرب للزيرو مي ادغوات، هنايا كانت 0.01 0.0001 هنا دائما كنقرب ادغوات دو زيرو، عليها كتبت لكم 0 بلس باش تفهموا علاش درت 0 بلس. مي لا بقيت كنقرب باش نمشي لموال لانفيني، يعني شنو غادي ناخد في الاول؟ مثلا ناخد 1 سور موان 10 اللي غتكون في نظركم شحال، اللي هي موان 0.1. لا خديت 1 سور موان 100 تكون موان 0.01. 1 سور موان 10 على بويسونس 6 هي موان 0.001. يعني كتلاحظ دائما شحال ما بغيتي تصغر من العدد بزاف، يعني بغيتي دير 1 سور موان لانفيني غتلقى بلي ليماج راه كتقرب من الزيرو مي غادي تكون اغوش، فهمتوني؟ يعني اغوش دو زيرو يعني كتقرب من الزيرو موان، يعني لا ليميت كون اكس تون فيغ موان لانفيني 1 سور اكس ايغال ا زيرو موان لا ليميت كون اكس تون فيغ بلس لانفيني 1 سور اكس كاري. شحال تكون في نظركم؟ هنا كذلك بنفس الطريقه لا بقيت نقسم على شي عدد كبير بزاف انك تلاحظ ليماج غادي تكون اللي هي شي حاجه كتقرب من الزيرو اللي تكون اللي هي 0 بلس. وكذلك ومثال لا خديت لا ليميت كون اكس طون فيغ موان لانفيني، هنايا عندي لا ليميت كون اكس طون فيغ موان لانفيني 1 سور اكس كاري، ما غاديش تكون 0 موان مي غادي تكون 0 بلس. بهكا بامكاننا نخرجوا بواحد لا بروبريتي ملي يكون عندي ان نومبر بوزيتيف و بيان نيجاتيف غادي نبداو بالبوزيتيف. عندي ان نومبر بوزيتيف سور اكس على بويسونس 1 لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني. شنو غتكون في نظركم؟ عندي لو نومبر اللي كاين في لو نيميراتور يعني في البسط راه بوزيتيف بلس لانفيني على بويسونس 1. شنو ما كانت ديك الان غير ان خصها تكون ان نومبر اونتي ناتوريل نون نول، عدد صحيح طبيعي غير منعدم. لا ريبونس سي 0 بلس. دابا لا خديت الكا ان نومبر غير نيجاتيف سور اكس على بويسونس 1 شحال تعطينا في نظركم؟ سي 0 موان. علاش؟ لاحظ معايا لا خديت لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني موان 3 سور اكس على بويسونس 3 متفقين؟ لا تعطينا اللي هي لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني، هاد موان 3 بامكاني نكتبها اللي هي موان 3 فوا 1 سور اكس على بويسونس 3. هنا كيف كتلاحظ معايا بلس لانفيني على بويسونس 3 يعني عندي شي عدد كبير ودرتو على بويسونس 3 غادي يبقى اللي هو بلس لانفيني. 1 سور بلس لانفيني سي 0. غادي شرحت لكم علاش. خديتي ان نومبر وحاولتي تقسمو على شي عدد كبير بزاف غادي يكون غادي للزيرو، وهذا سي 0 بلس يعني 0 بلس افيك موان 3 سي يعطينا 0 موان. متفقين؟ يعني لا ريبونس سي 0 موان. دابا غادي نمرو si la limite quand x tend vers moins l'infini k avec k strictement positif sur x à la puissance n. هنا غادي يكون عندي دو كا. لا كانت الان بير 2 4 6 الى غير ذلك لا ريبونس شنو تكون في نظركم؟ موان لانفيني ولا بويسونس بير غتولي اللي هي بلس لانفيني، البلس مع البلس لا ريبونس تكون اللي هي 0 بلس. مي سي ان امبير عندي الان اللي هي امبير موان لانفيني وندير بويسونس امبير غتبقى موان لانفيني، والبوزيتيف مع الموان غتعطينا سي 0 موان. نتمنى تكون هذه واضحه. دابا غادي نخدمو لا ليميت كون اكس طون فيغ موان لانفيني ك ستريكتومون نيجاتيف سور اكس على بويسونس 1. هنا كذلك سي ان بير لا كانت ان بير كوم 2 4 6 8 الى غير ذلك
moins l'infini à la puissance un nombre pair غادي تعطينا اللي هي بلس l'infini. البلس مع هذه نيجاتيف غادي تكون اللي هي 0 موان. مي لا كانت الان ان نومبر امبير كوم 3 5 1 الى غير ذلك غادي تكون لا ريبونس سي 0 بلس. علاش؟ لان عندي هذا ان نومبر نيجاتيف وهنا غادي يكون موان لانفيني، الموان مع هاد الموان لانفيني اللي تعطينا 0 بلس. خصكم تعقلوا على هادشي اللي كندير اون ديتاي لان غادي نحتاجوه في لي زيكزيرسيس.